بسم الله الرحمن الرحيم. طلابنا الأعزاء، المرحلة الأولى في مادة هندسة الإنتاج، نرحب بكم في هذه المحاضرة الخامسة اللي سوف تخصص إلى تقنيات اللحام welding technology. بداية، اللحام هو عملية ربط المعادن المتشابهة وغير المتشابهة، المتماثلة وغير المتماثلة بالانصهار في الغالب، وتستخدم طبعا للحام العناصر والسبائك ومرات احنا نستخدم معاها ضغط، ومرات حرارة، ومرات بدون، مرة نستخدم ضغط، مرة نستخدم وياها حرارة، مرات ما نستخدم هاي الأشياء، وأحيانا نستخدم فيلر ميتال، وأحيانا ما نستخدم فيلر ميتال. الفيلر ميتال المقصود به المعدن المضاف خلال عملية اللحام. هذا هو اللحام. اكو عندنا فشي اسمه weldability اللي هي قابلية اللحام. طبعا مو كل معدن يلحم بطريقة معينة، انما المعادن لها ميول الى عملية اللحام مع بعضها البعض او مع معادن اخرى، وهذا هو اللي نسميه. ولذلك حين نقول مثلا ان مثلا المعدن الفلاني لديه weldability، لديه قابلية لحام عالية، لديه قابلية لحام منخفضة. هذه هي اللي تعتمد، اللي نسميها weldability. الآن نجي الشيء مهم، هو الويلدينج جوينت، مفاصل اللحام. طبعا كثير هناك من المفاصل اللحام، احنا نحاول هنا نغطي جزء من عندها. اكو عندنا نوعين رئيسيين بمفاصل اللحام اللي هم اللاب جوينت، وعندنا البوت جوينت. عندنا اللاب جوينت وعندنا البوت جوينت. هذا النوعين. اللاب جوينت هو يسمونه يسمونه اللحام التراكبي، بحيث القطعة الأولى تتركب على القطعة الثانية، فيسمونه لاب جوينت. وطبعا اكو عندنا من عندنا لاب جوينت سنجل لاب، واكو دبل لاب. فاكو سنجل لاب يصير الارتباط من نقطة واحدة، الدبل لاب يصير الارتباط من نقطتين او اكثر، يسمونه فدبل لاب سنجل لاب. عندنا النوع الثاني اللي هو البوت جوينت، اللي يسمونه اللحام التناكبي، جاء من الكلمة العربية منكب، الكتف. فإذا كان الجزء الأول يم الجزء الثاني، فهذه المنطقة من لحمها نسميها لحام تناكبي. وهذا اللحام التناكبي ممكن أن يكون لحام بلين عادي، اللي هو سطح على سطح، وممكن يكون على شكل حرف V. هاي تلاحظون، هاي اللي هنا حرف الفي، ومرة يكون على شكل دبل في، في فوق وفي جوا، ومرة يكون على شكل حرف U. هذه طبعا أنواع وصلات اللحام. طبعا اكو بعد عندنا وصلات اللحام، ولكن احنا نحاول خلال هذه المحاضرة نغطي على هاي الأشياء الأساسية في أنواع وصلات اللحام. هسه الآن نتحول إلى جزء ثاني اللي هو مهم بعمليات اللحام، هو الويلدينج بوزيشن. طبعا الويلدينج بوزيشن اللي هي المقصود بالويلدينج بوزيشن اللي هي أوضاع اللحام. أوضاع اللحام طبعا عديدة، أوضاع اللحام عديدة وكثيرة، وحتى الشخص من يعطوه راتب في عملية اللحام، في الغالب اللحامين الناس اللي يشتغلون بالويلدينج يعطوهم اللحام على الساعة، ساعته هالقد إلى هالقد، هالقد دولار في الساعة الواحدة، أو هالقد دينار في الساعة الواحدة. أول نوع وأسهل نوع من وصلات اللحام اللي هو نسميه الفلات. الفلات كأنه أنت جاي تلحم على الأرض، السطح مستوي أمامك وأنت جاي تلحم عليه، فهذا نسميه الفلات. كأنه أنت واقف فوق هاي الوصلة وجاي تلحم، فهذا اللحام نسميه فلات، وهذا طبعا أسهل أنواع اللحام. النوع الثاني الهوريزونتال كأنه أنت تخيل أمامك حائط وجاي تلحم بحركة أفقية عن يمن، جاي تلحم بحركة أفقية على الحائط، هاي يسمونه هوريزونتال. الفيرتيكال انه تخيل نفس الحائط امامك وانت لكن شنو جاي تلحم عمودي، جاي تلحم عمودي، فهذا نسميه فيرتيكال. النوع الرابع نسميه اوفر هيد، اللي هو اللحام فوق الرأس. تخيل انه انت جاي تلحم انت جوا السطح وجاي تلحم بالسطح،
بالسقف جاي تلحم، انت جاي تلحم بالسقف. هذا طبعا نوع من اللحام مو كل واحد يجيده. ليش؟ لانه هذا اذا انت عمليه اذا ما مؤهل ان تكون لاحم بشكل جيد قد يساقط هذا عليك وقد يسبب لك مشكله. طبعا اكو بعد نوع ايضا انه يسمونه يعني اللحام البايب، يعني اكو لحام عندنا لحام البايب. وهذا اللحام طبعا اكو من عنده نوعين، اكو يسمونه 5 جي و5 اف، 5G و5F اللي هو لحام البايب بالصورة الأفقية. وأكو عندنا طبعا 6G و6F اللي هو لحام البايب بصورة مائلة. طبعا ذني مو كل واحد يجي، ذني راد ناس بروفيشنال، ناس مختصين هم يلحمون بايب مائل. طبعا الجي مقصود به الجروف الشق، والاف مقصود به الفلت اللي هو يعني الملي، اللحام الملي، والجي معناها هنا جروف. فهنا طبعا لحام قلنا اكو النوع الاول الفلات الاسهل، الهوريزونتال الافقي بموازاة الحائط، الفيرتيكال الافقي يعني يعني عمودي بموازاة الحائط، الاوفر هيد فوق الراس. وقلنا اللي عندنا لحام البايب اللي هو طبعا مرات يقول هذا الشخص 5G او هذا الشخص 6G، معناه هذا الشخص سيرتيفايد. طبعا الراتب اللي يحصل عليه راتب يعني لا يقارن وشخص مثلا يلحم اول 3 انواع. فاللي يهمنا من الموضوع هذه الانواع مال البوزيشن، مهم واحد يعرفهم. سنجي إلى شيء مهم، إلى تصانيف اللحام. طبعا تصانيف اللحام أشكال أنواع، كل واحد يصنف اللحام بطريقته الخاصة. بالمجمل أكو في التصنيف مشهور جدا، يعني إحنا مو كل شيء راح نحتمده، بس عموما إحنا راح نمر على أنواع عديدة من اللحام. فالتصنيف المشهور اللي يسمونه فيوجن وسوليد ستيت. الفيوجن هو لحام الانصهار، هو اللحام الذي يتم بعملية اللحام عندما نصل إلى درجة حرارة الانصهار، هذا يسمونه اللحام فيوجن. السوليد ستيت هو اللحام الحالة الصلبة، انه احنا نلحم وتتولد حرارة ولكن ما نوصل الى درجة حرارة الانصهار، فيسمونه السوليد ستيت. وطبعا كل نوع من الانواع ذن يتقسم الى فد فروع معينة. اللي يهمنا الان احنا راح ناخذ هاي يعني مجموعة من التصانيف، مجموعة من الانواع، مو كلش مهم نشوفها يا صنف، بس المهم انه نعرف هذه الانواع شنو هي. اول هذه الاشياء انه ما يعرف بالاول اللحام اللي هو الاوكسيفيول غاز، اللي هو لحام الاكسجين، لحام الاستلين مع الهواء، او لحام الاستلين مع الاكسجين. فهذا يسمونه لحام الاوكسستلين، او هذا يسمونه اير استلين، لحام يعني هواء استلين اكسجين، وهذا استلين هواء. وهذا طبعا انواع مشهوره وحتى يعني متواجده في الكثير من الورش اليوم، يعني بالصناعيات تلقونها لحم وكلش سهل. عموما نحاول نمر عليهن يعني هسه بشكل شيء من الايجاز. اكو عندنا النوع الاشهر من انواع اللحامات وهو الاكثر انتشارا، هو لحامات القوس الكهربائي. طبعا لحامات القوس الكهربائي هم انواع. اكو اول نوع يسمونه الشيلدد ميتال ارك ويلدنج، يعني يختصرونه SMAW يعني بالمختصرات. فهذا يسمونه شيلدد ميتال ارك ويلدنج، شيلدد ميتال ارك ويلدنج، يعني المصريين يسمونه السيما ويختصرونه. وعندنا لحام القوس الكهربائي يعني المحجب او لحام القشره بعض يسمونه، ويعني فمرات يسمونه لحام الستيك عموما، وهو الاشهر راح نمر عليه ان شاء الله. الجاز ميتال ارك ويلدنج اللي يختصرونه يعني GMAW ايضا راح نمر عليه، لحام يعني لحام المعدن الغازي. الجاز تنجستن ارك ويلدنج اللي هو GTAW لحام القوس يعني لحام يعني التنجستن الغازي. وسبمرجد ارك ويلدنج لحام القوس المغمور. والبلازما ارك ويلدنج لحام القوس البلازما. هذه لحامات القوس الكهربائي. عندنا اكو نوع ريزيستنت ويلدنج اللي هو لحام المقاومه، وبنوعين ايضا سبوت ويلدنج لحام النقطه، والسيم ويلدنج اللي هو لحام النقطه المتصل. عندنا سوليد ستيت ويلدنج اللي هو الفورج ويلدنج لحامات الطلق او الضغط.
الفريكشن ويلدنج لحامات الاحتكاك، والاكسبلوسيف ويلدنج اللي هو لحامات الانفجار. هذا طبعا انواع كثيره من اللحام، نحاول ايضا نمر بشكل من ايجاز على واحد من هاي الانواع. اكو ثرميت ويلدنج بروستنج، لحام الثرميت اللي يستخدم في الغالب في القطارات. وعندنا الراديال اللحام القطري او اللحام الاشعاعي اللي يتولد به طبعا اشعاع وغيره، اللي هم مثلا الليزر ويلدنج لحام الليزري، ولحام الالكترون بيم لحام الحزمه الالكترونيه. هذه تقريبا الانواع الرئيسيه او المشهوره لعمليات اللحام. راح الان نحاول نمر على شيء من الايجاز على هذه الموديلات او على هذه الانواع. نجي اولا الى لحام الاوكسستيلين. لحام الاوكسستيلين او لحام الاكسجين مرات يسمونه بالصناعيه، او لحام الاستيلين مرات هم يعطونه يعني حسب شو اسمه، عموما هو اسمه اوكسستيلين الاسم العلمي له. بهذه العمليه شنو اللي يصير بالضبط؟ يجينا منها غاز الاستيلين اللي هو C2H2 ومضاف له الاكسجين، ولذلك هو اللي يسمونه لحام الاوكسستيلين يجي مننا. فمن يجي منها طبعا اكسجين واستيلين يعطونا جدحه، فتصير هنا لهب، يتولد عندنا لهب حراره عاليه. فمن تولد عندنا حراره عاليه، هاي الحراره كافيه انه تصل هاي المنطقه. فمن تصل هاي المنطقه نجيب اكو معدن اضافي، فيلر ميتال، معدن اضافي. فهذا الفيلر ميتال نقربه مننا، فيبدي النوب المعدن شنو هذا، يبدي يتقاطر عند هاي النقطه ويبدي فبالتالي يصير عمليه لحام. يعني هذا الجزء يبدي ينصهر بهاي النقاط فيصير عمليه لحام. بعدين طبعا راح يعني يصير سوليديفايد اللي هو راح يعني يتجمد ويصير عمليه لحام. في الغالب نوصل الى درجات حراره عاليه قد تصل الى 3000 درجه مئويه، نقدر نلحم بالمعادن يعني الحديديه، يعني المعادن الحديديه والمعادن اللا حديديه ايضا ممكن ان نستخدمها. وبالتالي يعني هو هذا فد لحام جيد وسهل وبسيط وفعال، يعني بنفس الوقت انه ممكن ان نلحم به. النوع الثاني من اللحامات اللي نحاول نغطيه في هذه المحاضرة هو لحام القوس الكهربائي المعدني المحجب، او بعض المرات يسمونه لحام القوس، لحام القشرة. اكو بعض الكتب تسميه لحام، خصوصا يسمونه لحام الستيك، او لحام السيماو، او لحام الشيلدد مثل، عموما اسماء كثيرة لهذا الاسم. يعني اكو بعضهم طبعا يعني له في التسميات كثيرة. عموما هذا اللحام اللي هو طبعا اللحام الاشهر، هذا اللي تشوفوه يعني انه انتم يعني اكثر استخداما يعني يعني بالحياة العملية. هذا النوع من اللحام. هذا شنو اللي يصير بالضبط؟ اللي يصير عندنا هذا الالكترود مو خارجي، هو نفس الالكترود نجيبه تحيط به طبقة، هذا الالكترود تحيط به طبقة، هاي الطبقة تعتبر كاتاليست، عامل مساعد. فهذا الكاتاليست يعتمد على تيار كهربائي، يعني تيار كهربائي القطعة نوصلها في الغالب القطب سالب، وهذا القطب نوصله يعني بقطب موجب. فمن يتولد تيار كهربائي راح يتولد قوس كهربائي، راح يتولد قوس كهربائي يؤدي الى انه تولد حرارة عالية كافية لانصهار هذا المعدن، كافية لانصهار هذه قطرات المعدن تبدي تنزل. فمن تنزل هذا الجزء يعني هذا هو المعدن اللي راح ينزل. فالمعدن راح يكون كثافته عالية، راح ينزل جوا. هاي طبقة القشرة صايرة فوق الكاتاليست اللي صايرة فوق القطب، الطبقة اللي صايرة يعني الخارجية، هذه الطبقة الخارجية اللي تحيط بقطب اللحام، وين تتكون يعني راح تصير طبقة يعني خفيفة. فشو تسوي لنا قشرة، ولذلك هو يسمونه لحام القشرة، او يسمونه سلاج، خبث. هذا السلاج او الخبث. فهذا السلاج طبعا من يتكون راح الوظيفة مالت عموما هذا العامل المساعد الكاتاليست شو تسوي؟ طبعا تعرفون انه عملية اللحام هي عبارة عن عملية حرق يعني. فبالتالي انه احنا شو نسوي؟ نمنع الاكسجين، لانه يعني العفو عملية انصهار. فاحنا نمنع الاكسجين، لان الاكسجين اذا وصل لهي المنطقة، الاكسجين اذا اجى ودخل بهاي المنطقة شو يسوي لنا عملية حرق. مكان ما صار عملية لحام فاكو طبقة تحيط به،
هاي الطبقة تحيط به منين جاية؟ جاية من احتراق طبقة العامل المساعد الكتالست اللي هي بعدين راح يصير سلاك خبث. هذه تمنع الأكسجين من إن يدخل، ولذلك هو يسمونه لحام القشرة، يعني لحام المحمي بالقشرة، فتمنع الأكسجين من أنه يدخل. طبعا وبالتالي تتم عملية. طبعا هذا هو له ميزات كثيرة جدا، انه سهل الحمل، وين ما كان تقدر تشغله حتى بنص الصحراء، تقدر مجرد تولد لك تاخذ وياك مولدة كهرباء وتقدر تلحم باي مكان بالعالم. ممكن انه تلحم في طوابق عالية جدا، ما تحتاج ماكينة صغيرة جدا، ممكن انه تحطها على اكتافك وتلحم. فبالتالي هذه العملية سهلة واكثر انتشارا بالعالم واكثر استخداما. طبعا هل له عيوب؟ طبعا العيوب كثيره، يعني ابسط هذه العيوب انه انت تحتاج تبدل قطب اللحام كل ما، يعني تعرفون انه قطب اللحام طوله تقريبا 30 سنتيمتر حوالي، فكل ساعه لازم كونتينيو ترجع تبدل قطب اللحام. وله طبعا بعد عيوب كثيره، عموما مو موضوعنا هسه عيوبه، احنا نريد فقط ناخذ نظره عامه عن انواع اللحام. نجي الان الى الغاز ميتال ارك ويلدنج، اللي هو الغاز ميتال ارك ويلدنج اللي يسمونه الجيماو او الجيماو، احيانا يسمونه ميتال انرد غاز ويلدنج فيسمونه لحام الميك، يعني يسمونه قد يسمونه لحام الجيماو، يعني قد يسمونه لحام الجيماو، قد يسمونه لحام الميك ايضا، يعني هذا النوع من اللحام نسميه احيانا نسميه لحام الميك، ميتال انرد غاز ميك او غاز ميتال ارك ويلدنج. هذا اللحام شنو يختلف عن ذاك؟ ما لا يختلف كثيرا، فقط شنو انه القطب مكان ما انه احنا نحمي بطبقه من القشره، خلينا يجي غاز، يعني نجيب غاز في الغالب غاز خامل، او احيانا يسمونه يعني اذا استخدمنا غاز خامل فهو ميك ميتال انرت غاز، يعني اذا استخدمنا غاز خامل فهو ميك من ميتال انرت غاز. واذا استخدمنا يعني مرات الغاز الخامل يعني مثل الهيليوم الارجون غيره شوي غالي وغير متوفر، فالجماعه ايش يستخدمون السي او 2 فيسمونه ميتال يعني اكتف، غاز مو خامل فعال يسمونه ماك. فاذا استخدموا سي او 2 فيسمونه ميتال اكتف غاز، يعني لحام معدن يعني غاز فعال، وهذا اللي هو ميتال انرت غاز لحام غاز خامل. بالمجمل هذا اكو غاز، هذا الغاز راح يسوي يعني سواء كان سي او 2 مثلا اللي شايفين انه مثلا بالحرائق اللي في الشر دائما يستخدموا سي او 2 حتى يمنع الاكسجين من الدخول وبالتالي يوقف عمليه الاحتراق، فيستخدمون طبقه مثلا من الغاز الخامل، هاي يعني راح تحيط بعمليه اللحام، او من السي او 2 فراح تحيط بعمليه اللحام، فبالتالي تمنع الاكسجين من ان يدخل، ما راح تكون عمليه اكسده، ما راح تكون عمليه احتراق، راح تكون عمليه لحام. بعد شنو اذا الفرق الاول انه احنا مكان هناك كنا نستخدم طبقه من العامل المساعد كتلس يعني يصير خبث، هنا راح نستخدم غاز صار جنبه اولى، فبالتالي هنا ما راح يتكون عندنا خبث، لانه ما راح يصير عندنا طبقه من الخبث، لانه في الغالب الخبث يتكون وين؟ عندما تكون اكو شو اسمه، عندما يكون اكو عندنا كاتاليست عامل مساعد، هنا عندنا غاز فالغاز ما راح يكون خبث. النقطة الثانية انه قطب اللحام مكان ما كان يعني كل ساعة يبدلوه، فصار هذا القطب في الغالب يروح وين؟ الى بكرة، ينلف على بكرة ويجي بتغذية معينة بسرعة معينة ويبدي ينزل هنا، يبدي ينزل فهنا يفتر على بكرة ويبدي طبعا العملية تكون اكو فد تغذية معينة إلى شهون سبول معناها بكرة، يعني هذا التغذية تجي من السبول. هذا النوع اللي هو الغاز ميتال ارك ويلدنج ايضا قلنا الى بعض الايجابيات الى بعض السلبيات عموما، يعني مو موضوعنا هسه الان. نجي المن بعد اكو فالتطور صار بعمليه اللحام، طبعا اللحامات كلها جايه تستخدم حاليا كلها موجوده. التطور ايضا اللي صار انه التنجستن انرت غاز شو استخدموا؟ هم غاز خامل انرت، وبعد شنو استخدموا؟ مكان ما انه كان يستخدمون القطب يعني يجيبونه من بكرة ويستهلك، يعني يستهلك وشو اسمه وعلى حسب الاصول يعني جابوا ما بعد علي من هالبكرة وعلي من احنا القطب نجيب لنا قطب ما يتحمل حرارة عالية ما يستهلك، ونستفاد من الحرارة العالية انه اللحام هو بدي يعني يصير عملية انصهار، وبالتالي المعدن الاول يعني حرارة كافية انه الجزء الاول مع الجزء الثاني يتجانسا وتصير عملية لحام. فلذلك بالتنجستن المعدن نون كونسومبل، يعني نون كونسومبل معدن غير يعني قطب غير مستهلك، كل انواع السبقة هي القطب مستهلك
بينما هنا يميز انه القطب ما يستهلك، هذا القطب راح يظل يعني ما مربوط ببكره ولا هاي، لا انه هذا القطب هذا راح يظل على طول عمليات اللحام، ولا راح نبدله ولا هم يحزنون، راح يظل يعني ما دام الماكينه شغاله، لانه هذا ما يستهلك. فهذا قطب التنغستن راح يظل. بعد شنو اكو الغاز بقى، يعني هنا شنو هسه بدلنا عن النوع الاول؟ فقط انه كان عندنا قطب اللحام كان يستهلك يجينا عبر بكره، الان قطب اللحام ما يستهلك، يولد حراره عاليه، طبعا الحراره ايضا تولد من قوس كهربائي، والغاز بقى يعني اللي هو غاز خامل، ولذلك هنا طبعا يسمونه يعني هنا طبعا شو يسمونه؟ يسمونه التنغستن انارت، يسمونه يعني بعض المصادر تسميه يعني احنا كان عندنا ذا جاز ميتال ارك ويلدنج، هذا يسمونه تنغستن ميتال ارك ويلدنج. واحيانا يعني في كثير من المصادر ما يسمونه بهذه التسميه، يعني يسموه يعطوه اسم واحد اللي هو انرت ميتال انرت غاز او تنغستن انرت غاز، اللي يسمونه التيك، لحام التيك. اذا صار عندنا هسه باللحامات عندنا لحام تيك، عندنا لحام ميك، وعندنا عرفنا شنو الانواع الاخرى. اكو نوع ثالث اللي هو عفوا نوع اخر ايضا لحام قوس كهربائي يسميه سبمرجد ارك ويلدنج. السبمرجد ارك ويلدنج شنو اللي صار؟ اللي صار انه احنا ليش نجيب غاز ونحمي مره كتلس عامل مساعد، وهذا عامل مساعد يستهلك وتعال نضربه يعني بالشغل مثل ارك ويلدنج، وليش نستخدم غاز؟ فجابوا انه طبقه من ماده، يعني طبقه في الغالب من ماده يعني حبيبيه في الغالب، هذه الماده يسمونها فليكس جرانيولار فليكس، اللي هو يعني الفلكس الحبيبي. فهذه الماده راح تحيط، راح تدفن عمليه اللحام تماما، فيسمونها سبمرجد يعني مغمور، راح تغمر عمليه اللحام. فمن راح تغمر عمليه اللحام بعد الاكسجين ما راح يدخل، فراح ينحمي قطب اللحام. هنا قطب اللحام راح يكون من نوع المستهلك، يعني من النوع المستهلك. هذا ايضا وين يروح يربط؟ ايضا يروح مربوط وين؟ مربوط ببكره، يعني هذا ما راح يكون مربوط ببكره ويستهلك. هذا الماده طبعا، هاي الماده الجرانيوليتد، هاي الماده شنو اللي يصير بها؟ جاي تدخل من هنا، وبعدين يسوون لها فاكيوم، يسحبونها من هنا، ورا ما تخلص عمليه اللحام يبدي هذا يدخل وهذا يسحب. هذا طبعا النوع اللي هو الاوتوماتيك. اكو نوع غير اوتوماتيك، هذا يظل هنا يعني يطشر، يظل فوق اللحام، بعدين يرجعون يلمونه ويعاد استخدامه. طبعا هذا الشيء جيد انه هاي الماده الجرانيوليتد فليكس يعاد استخدامها يعني مرات ومرات. طبعا هنا ايضا تتكون عندنا طبقه من الاسلاق بهذا النوع من اللحام، طبقه من الخبث، ولكن طبقه خفيفه ممكن ان تزال بسهوله. هذه تقريبا لحامات القوس الكهربائي. نجي الى اكو لحامات اللي هي لحامات المقاومه الكهربائيه. لحام المقاومه الكهربائيه اشبه بالمحوله، يعني اكو يعني ملف اولي وملف ثانوي، وهنا راح نمرر ايضا تيار، فهذا التيار يعني جانب من عنده موجب وجانب من عنده سالب، واكو راح نحط القطعتين ونبدا نضغط بهذا الاتجاه، نبدا نضغط يعني للاسفل وللاعلى. في الغالب هو اكو طرف ثابت وطرف يصير متحرك فيبدا يضغط. فهنا تيار عالي على يعني على نقطة صغيرة جدا، يعني تيار عالي على مساحة صغيرة، فلذلك هو يسمونه اللحام السبوت، لحام نقطي. فتم هنا بهاي العملية تم العملية طبعا. وهذا اللحام هو من اللحامات الفيوجن، طبعا لحام اللي هو يصير بانصهار. فطبعا هذا النوع من اللحامات ايضا مشهور ويستخدم بكثره، خصوصا يعني قسم صناعه الطيارات وغيرها من هالقبيل، او السيارات. يعني الان كل انواع اللحامات في الغالب هي لحامات نقطيه، سواء كان من النوع اللي هو السبوت ويلدنج او انه من النوع اللي هو السيم، ايضا نوع من انواع السبوت ويلدنج، ولكن يصير على شكل متصل يعني وليس على شكل نقاط. هذا لحام النقطة الكهربائية، لحام النقطة. نجي بعد اكو انواع اخرى من انواع اللحامات، هي لحامات الحالة الصلبة، مثل ما حكينا من احنا لحامات الحالة الصلبة عندنا ايضا 3 انواع او اكثر. اللي راح نغطيه هنا ما يعرف بلحام الفريكشن، لحام الاحتكاك. لحام الاحتكاك شنو اللي يصير بالضبط؟
لحام الاحتكاك شنو؟ نجيب لنا الشفتين من مادتين في الغالب ما ينلحمل بالطريقه الاحتياديه. الشفت الاول او حتى مره يعني سيميلر او ديسيميلر، يعني معادن متشابهه وغير متشابهه. فشو نسوي؟ راح نثبت واحد بالماكينه. مثلا هذا الجزء راح نثبته بالماكينه، يعني يشبه شلون مخرطه بالفك. والنوع الثاني نجي هنا نخليه. تمام. هذا النوع الثاني او المعدن الثاني او الجزء الثاني نجي هنا نثبته بالجزء هذا. بعدين نجي نفر هذا نثبته وهذا نفره. هذا بعدين نجي نقربه ويا هاي النقطة. فمن يبدي طبعا فالجزء ثابت والجزء متحرك جاي يدور، فراح تتولد حرارة عالية. يعني راح تولد حرارة عالية. من تتولد حرارة عالية نبدأ شنو؟ نبدأ نضغط باتجاه معين، أما بهذا الاتجاه أو بهذا الاتجاه في الغالب يعني يصير اتجاه، أحيانا يصير بهذا يعني الاتجاه. فمن يعني راح يصير حرارة عالية ونبدأ نضغط بهذا الاتجاه، فيبدأ شنو؟ يبدأ جسمه كأنه يفترن سوية. راح يبدأ يعني إلى أنه بعدين راح يصير عندنا قوة محورية تزداد، الأكسيال برشر يزداد، القوة المحورية تبدي يصير بها ازدياد انكريز. والى انه طبعا من نترك المعدنين يفترن مع بعضهن راح نحصل على عمليه لحام تمت ما بين الشفت الاول وما بين الشفت الثاني. في الغالب الالمنيوم، تيتانيوم، النحاس، كثير من هاي المعادن يمكن لحامها بهذه الطريقة. هذه تقريبا فد موجز يعني عن أنواع عمليات اللحام حاولنا نغطي لكم بهذه المحاضرة. شكرا جزيلا للاستماع.